توتا صارت احسن منك يا سونا. انا ما توقعت هذا الشيء. صارت تصلح كهرب وتنظف وتصلح مكيفات وتعمل كل شيء، الا انتي. صح الشنقليلي مهمة، لكن كمان لازم تتعلمي حرفة معها، يعني بصير عندك شنقليلي وحرفة بإيدك تحميكي طول عمرك، فاهمة؟ خلي عينك على الأحمر يا حبيبتي مشان تتعلمي. هذا الأحمر هو اللي بيعمل مشاكل بكل شيء. شو اللي هاد؟ شو هيك؟ برافو عليكي، برافو عليكي يا تونا، هيك توتا تعلمت وشعرك صار ناعم زيها كمان.